اخواتي، اهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم في قناتي وقناتكم مرآة البحر الاندلسية. كما كتشوفوا في الصورة الكروكيتاس، هادوك الكروكيتاس وجدناهم بالدنجال المشوي. اول حاجة غنحتاجو واحد البصله وجوج دروس ديال الثوم والدنجال شويناه، غنحيدو له القشور وغنقطعوه. من بعد ما تشحرات لينا البصله والثوم غنضيفو عليه الدنجال، وغنضيفو شوية د الملح.